سيدي، الناس الكل اللي مش يشاهدوا الفيديو هذايا ثلاث ثلاثة تضحك يا محمد. احنا تو في ليليستاد، كما تشوفوا هواهي معناتها في قطع الرقبة جايين، فهمت ولا؟ هاك تشوف، فهمت ولا؟ مريقلين مش نشريوا العظم سيدي، مش نوريك كيفاش يبيعوا العظم في هولندا. هاي يا سيدي، تشوف غاديك وحدك self service. فلوس، تحط الفلوس معناها اللي ناسبه. وتوراها الكاميرا. لا، من غير كاميرا، هات هذيك اورو. هاي. هذا 2. ايوه، كم كان يعملوها في تازركة هذه يوم. هذه 60 سنت. شوف الثقة وشوف وتهز العظم معبي بالفلوس، ها تهز العظم وحدك وتخلص وتمشي. انا محطيت لك التعريف الفوق وانت تصرف عامل كيما اللي تحب. شنو قولكم لو كان هذه يوسف يعملها في الكتار ولا في قفص؟ وعهد رسول الله القريطه الكل ما يرحلها. ها ما زالت النية تهز العظم وتحط الفلوس وحدك. ها هات، خذيت العظم؟ شفنا العظم. هاي به قدون تنجحش في تونس، نحب نعمل مشروع هذايا. ربي راسك. ها؟ لك راسك. ما زلت الثقة، ها؟ هذه هولندا قبل، وقت اللي جيت انا في الثمانينات كان كل شيء كما كل شيء بالثقه. تو نحب والجو نعرف بالثقة. نحب نعرف وعلاش احنا هنا متربين، حتى احنا متربين هنا. أنا نخدم. كي تراها كي واحد يولي مش يبكي، اصلي يولي ماذا بيه يخلص بالزايد على ما يرى التربية والاخلاق. ربي في الوجود. لازم كعبات ناكلوهم في مذهب نشربوهم. زعما هزوا على عدادنا يرو 80، هات المدون. لا، يرو 20، هذوك يرو 30 خاي.